ازيك يا صحابي؟ انتوا وحشتوني قوي. ازيك يا صحابي؟ عاملين ايه؟ مروان بيسلم عليك وبقول لكم انتوا وحشتوني قوي يا صحابي. المهم احنا دلوقتي هنلعب لعبه برو بيلدر، المهندس اللي بيبني بيوت كتير قوي بيكسب منها. ماشي، يلا عشان نسمع كلام مروان. احنا على دي، طب تعال نشوف احنا معانا كام فلوس. 700 جنيه بس؟ لا، هنزود الكباستي بس بيهم، ومعانا كمان 400. خليهم دول نزود الكباستي نجيب مكان كتير. طب اقفل النت، يلا بينا. طب اقفل النت. النت مقفول. بص تعالى، اول حاجه هنعمل ايه يا مروان؟ يلا بينا. طب اضغط، يلا بينا اضغط على ده. انا ضغطت عشان ما فيش فلوس. لا هو ده. ايوه عشان ما فيش فلوس. في كتير، في فلوس بس كده. تمام. ايوه يلا. ايه ده؟ وسري ايه ده؟ وات ايه ده؟ كل ده خشب؟ هنبني كتير قوي. شكرا. مية مية. انا عايق. في حاجة تانية عايزة خشب؟ هاتي بابا، انا كبتلك. ايه ده؟ هو عمال يلم طوب ليه؟ في حاجة تانية؟ طب خد، عشان نقدر نبيع. اوه ماي جاد. طب خدته هنا. للأسف هنضطر نرميه. هنا بيرمي، هنا الريسايكل دي بيرمي، فهنضطر نرميه لأن مش حاجة محتاجة. مش هناخد تاني حاجة لما نعرف إن احنا محتاجينها ولا لأ. بابا هو بيقول لك بابا عاوز طوب. هو ده. بالظبط، عايز طوب في البيت. وده عايز طوب احمر؟ لا انا مش عايز طوب احمر. عايز طوب احمر. تعالى تعالى كده، تعالى حطه هنا. هو عايز هنا طوب احمر، مش عايز خشب. مش هروح للخشب دلوقتي، هنبني بلوك كده استنى ما ناخد كله. يلا بسرعه بسرعه يا شطار. تعالى كده عشان نبني البلوك دوت. احنا يا اصدقائي احنا في ليفل 5، احنا في المستوى الخامس انا ومروان. يلا اشتغل. واحد بس اللي شغال. بص يا مروان، واحد بس اللي شغال اهو. هروح اقف جنبه. شد حيلك شويه يا مروان. يلا بقى كفايه كده، سيبه يشتغل مع نفسه. يلا يس، بنينا البلوك يا مروان. طب ارمي. بيعمل بلوكات. طب ارمي البتاع. لا احنا عايزين طوب تاني، مش عايزين. ايه بقى؟ يوه هنرميه برضو. طيب تعالى بقى نشوف يا مروان، احنا عايزين طوب، عايزين بلوك. يلا نبني بالبلوك. بحسبك يا بابا انا هو في الراجل هنا. لا احنا بنبني بلوك تاني اهو. بنت كتير. بنت بتاع ايه؟ دهانات عشان ندهن بيه الشقه. حاضر، ما انا هاخد كتير اهو. بايت. ماشي، ما احنا كل ده عايزين نجيب فلوس عشان احنا مش معانا فلوس اصلا عشان نعمل حاجه ونزود عمال. هو انا عامل واحد بس. بص عامل واحد بس اهو. بص كده مروان، هو كده عامل واحد. بص بياخد الرمله بيرميها في الفرن وبتطلع ايه؟ بتطلع طوبه كبيره كده زي ما انت شايف. يلا بقى نروح نبني البيت. اهو يلا نروح ناخد تاني اهو. كتير قوي بتمسيس اهو. سيبك بس انت تطلع احلى وترميها تاني. يلا شد حيلك يا عمو. عمو ايه؟ مهندس يا باش. مهندس انت عندك كام سنه؟ 50 ولا 1000؟ انا بقى مش عايزين ده كله، عايزين 30 بس. لسه عايز 8؟ او 6. 5 6 7 8. مش عايزين تاني. يلا نروح. ايه ده؟ بنينا شوب. ياس. ايه ده؟ هو الشوب عايز ايه؟ طب استنى، ده محتاج طوب. ده محتاج طوب برضه. طيب تعالى كده نشوف يا مروان، هو ايه ده اصلا؟ بصل بتاع الدهان. طب بتاع الدهان ده ايه؟ دهان يعني بتاعتك. يا ابني خد كتير. استنى بس نشوف هو ده عايز ايه. عايزين نجيب هنا حد يعمل اكل للعمال، مش هينفع كده. طب ده ايه اللي احنا شايلينه ده؟ البلالين دي ولا ايه؟ لا تعالى كده نشوف احنا عايزين ايه. بلوكات. يلا محتاج طوب كتير يا بابا. محتاج طوب كتير. تعالى نتمشى كده نشوف. العمال واقفين عشان ما خدوش فلوس مرتبات، عايزين الفلوس. اشتغل، شد حيلكوا شوية. أنا مش عايز خشب أصلا، احنا بناخد خشب ليه؟
مش عايز ده كمان، مش عايز ده كمان. ايه ده، ايه ده بقى، كل شويه اخد حاجه غلط بقى. انت بتنسى، انسى يا مروان، احنا عايزين طوب بلوك بس. واقف هنا يا سيدي. بص يا بابا، قدامك ده بره طوب، والبصل دي نو عليها بلالين، لكن احنا عايزين البلوك دي اللي هو اللي واضح ده. هناخد بلوك كتير، هو كل اللي محتاجه محتاج بلوك عشان نبني الشقة اللي هناك دي. وعايزين نبقى نشوف الشوب ده المحل عشان خاطر نجيب لهم أكل. عايزين نزود هنا عمال يا مروان، ينفع؟ أنا 28 دولار بس. طب يلا نروح شوية دول، يلا نرجع ناخد بلوك تاني. بلوك ايه؟ مش بلوك اسمه بلوك، هو كاتبين كده اسمه بلوك اهو. طب ماشي اسمه بلوك. انت مش فاهم كل حاجة. انا بفهمك اهو يا مروان حبيبي. بص اهو ماريو هو بياخد بلوك اللي هو طوب، اسمه طوب بلوك. شوف العامل بيعمل ايه، بيدخل رملة كده في الفرن والفرن بيطلع بلوك. اه ماشي. فعايزين نبقى نزود كده ايه شوية عمال وركرز. باخد عايز كده فتح الخشب اهو كده، عايزين خشب وعايزين كله. يلا روح عند بصل. فتح اهو، واخد بالك؟ فتح اهو. طب بصل، البصل، بصل ايه ده؟ ده دهان. هنشوف هو ايه ده. تعال نروح نودي الحاجات، تعال نشوف بقى الحاجات اللي هم ايه عشان دول يشتغلوا. ولا اشتغل ده ب50 برضه، لسه ما فتحوش البيع. عايزين نبيع شويه عشان نكسب دولارات ونبدا نزود عمال ونزود مكن. يلا يلا بقى يا راجل، خلصنا بقى. خدهم كلهم مرة واحدة كده. يلا نروح بقى، هو كده خلص. هنشوف ده بيعمل ايه. مش عايز بصل كده خلاص، مش عايز كده ايه دهانات، عايزين خشب. خشب بسرعة وطوب، وطوب كمان، وطوب. اه خشب وطوب لوك صح؟ لا ايه ده؟ عايز طوب؟ ايه ده بقى؟ عايز طوب. تعالى نودي هنا، نروح كل شوية. نعمل ايه بس؟ عندنا خشب كتير مش محتاجينه. بس خلينا نشوف الريسايكل دي، نفتح نبيع عشان نكسب فلوس، عشان ندي للعمال دول مرتباتهم. هي انت بتعمله ده حلو. يلا عشان هعمل لك بيت جميل قوي يا مروان، عشان البيت نعيش فيه بعد كده. ايه رايك؟ نعيش فيه ايه؟ ده طول بتاع الناس. ماشي بتاع الناس، نبيعه يعني ونكسب فيه. اوكي. طب فين الخشب؟ ما مش هينفع ارميه دلوقتي، لو حد جات له بيعه هبيعه. ارميه ليه؟ مش هينفع. طب خد بصل وخشب. مش بصل، لون دهان. طب خد دهان يا بابا، خد بصل. يعني انا الخشب ده كتير برضه. يلا مش مشكلة عشان نزود من ده. يلا بينا. انت بيت عندك كتير منه. معلش يا عمو احنا هنتعبك، بس احنا عايزين نخلص الشقة دي بسرعة قوي. صح يا ماريو؟ عايزين نخلصها بسرعة يا عمو. ايوه اديني طوب كتير قوي. يلا روح له بقى كده. ياس كده، عايز خشب عايز طوب، بس خلينا نبني الطوب الأول. ثانية ثانية كده، كل سبعة مش عايز يبقى دوري. شوف عايز ايه، مش عايز خشب، عايز خشب اهو. مش عايز طوب، صار نجيب بقى الدهانات. دهانات ايه بس؟ دهانات ايه؟
وندهن ونشطب في نفس الوقت. يس، باقي 33 و31. اوكي، هناخد من ده ومن ده. كويس، يلا شد حيلك شوية معايا، شد شوية يا عمو، شد شوية يا عمو. انت واو، البيت بدأ يظهر جميل قوي. يلا جبتوه؟ ايوه يا بابا خلصته. طب اني الدهانات كده، شوف ايه ده. فري ليفل 25، فري نو. ايه ده، عايزين نكسب كل ده بفلوس كتير قوي. طب استنى ثواني ثواني يا مروان، اللبس انا اهو، اللبس انا مش عايز. بص ده عايز فلوس، انا مش معايا فلوس اصلا اكل العمال. اكل العمال ايه؟ عمال مش اللي بيشتغل ده يا مروان، ده اللي هو الصغير اللي شغال ده، ده عامل في مصنع بيشتغل، لكن ده برضو عامل بيشتغل بيشيل ويودي في يبني. الاتنين كلهم عمال، او ده مهندس اللي انا بشيل ده بياخد الحاجات دي، ده عامل ومهندس في نفس الوقت. انت اخدت الدوب بس كفاية، انت اخدت الدوب يا بابا. بص مروان هيخلص. واو، يلا بقى نشوف مين اللي هيشتري. بص لا. استنى آه. لا ده على طول سعره، اول واحده دي دايما سعرها عالي، نعمل اكسبت على طول. فلوس بهدف كتير قوي. ياس ياس يا اصحابي. بقى دوري، يلا نخش على البيت اللي بعده. دوري يلا. انا مش قلت لك انا اللي هبني انا مروان؟ تعالى بقى عشان ايه. انا قلت لك يا بابا كل واحد دور. ايه ده، هو مش عايز خشب، هو مش عايز خشب. بص دور ده، ده عايز خشب. اوكي تعالى نبني بقى يا مروان. ثواني انا اللي هضغط يا مروان، سيبني انا اللي اشتغل. مش كل واحد ليه دوره؟ نبني ايه بتاع الحجاره ده الاول. عايز كمان اتنين. يلا الشوب اتفتح. اوكي يلا بتاع الطوب، عايزين نزود هنا بتاع الطوب يا مروان، تعالى هنا اوريك. خلاص ماشي، يلا يا اصحابي هنزود هنا ايه، كمان عامل، كمان عامل. يلا كباستي زود شوية، طلع بالاتنين، يلا طلعها بسرعة بسرعة عشان هحتاج توب كتير اوي. كويس اوي، تمام. احنا عايزين ايه؟ مش عايز انا ده، عايز 250 عشان يشتغل. يلا عشان الناس تاكل. يلا رايح فين؟ اجيب عامل معايا. يلا نشتري كمان عامل، نشتري كمان بلدر برضو. الدنيا تفتح كده، هم يبنوا وانا اتفرج عليهم. انا مهندس مروان، تعالى شوف كده، انا جبت عمال. بص جبت عمال معايا، بص اشتغلوا، هم هيشتغلوا. انا هروح خليهم يزودوا، ازود هنا عمال، ازود الكباستي تاني. دول بص كل حاجة، ثواني لما اجيب عمال تاني. عمال. هو كده صحابي المصنع بدأ يشتغل. زود ده عامل برضو، عاملين كباستي، زود التوب ده عشان اجيب لهم فلوس. المبنى الجميل ده، ياس انا هبيع ده. ايه ده، قصر ده ولا برج ده ولا ايه؟ ماشي يلا بقى نخش على الليفل اللي بعده يا اصحابي، نبني اكتر ونجيب عمال اكتر.
يلا نشوف ازاي. تعالى نعلي الاول الليفل ده بسرعه ونعلل الكاباسيتي 100 100. يلا بقى نبدا نجيب. انا اللي هبدا، انا المهندس بقى. ايه مفيش عمال، مفيش اي حاجه، الدنيا صح على ايه. تعالى نجيب الاول خشب. الخشب عايزين نعمل بيه ايه؟ نعمل بيه البريك قبل ما ناخد من هنا حد عشان افتح. ممكن ازود هنا عامل كمان عامل عشان يسرعها شويه. طلعها بسرعه. يلا الزياده احطها هنا. تمام. ازود الشوب الجلاس سيل. اوكي تعالى ده التوب ده. مين اللي عايز التوب ده؟ ايه ده؟ هو انا ايه؟ ماشي انا عايز ده حديد. يبقى اذا البريك ده ايه بقى؟ اجيب حديد ده ازاي بقى؟ شوف كتير قوي. ازاز، مصنع ازاز. عايز اشوف مصنع الازاز ده اروح فين بقى. توقف تاني. طيب انا كده مش مفيش بيع. في بيع؟ اوكي تعالى كده. مش عايز هو ده، عايز ازاز و... والحديد ده هنجيبه منين بقى؟ حتى انا نجيب منه حديد. مش خدت انت البيت انت. طيب احنا ممكن نعمل ايه يا اصحابي؟ ثواني. ممكن نعمل ايه؟ طيب انا كده فهمت. تعالى يا اصحابي تعالى. يبقى ده الاول. تعالى نبيع. مش هنبيع. ماشي هنزود هنا عامل. تمام باقي 6. تعالى خطوة. تمام كده بدأنا ننتج ستيل. تمام تعالى ناخد الستيل ده نصنع الإزاز. نزود هنا عامل. كده تمام. هو خد كده الكراسي بتاعته. في حد تاني عايز تو؟ عايز افتح الشوب بقى واجيب عمال. مصنع الازاز الاول عشان يفتح كده هناخد منه ازاز. واو كده الشوب فتح. هنجيب عمال بقى يلا بينا عشان خاطر ايه. انا بصراحه تعبت عملت كل ده لوحدي. يلا تعالى بقى. ايه مفيش؟ اوه مفيش فلوس. واي طب
الإزاز. طيب جيب الإزاز. ممكن نزود كمان عامل. مش عايز ده كله. يلا إزاز بسرعة. يلا نودي الإزاز ده كله. هو عايز تعالى نجيب حديد. تعالى كده نشوف. تمام، عايز إزاز وحديد. يلا أصحابي نروح نجيب الإزاز. جبنا الحديد، نجيب الإزاز. عايزين نجيب فلوس عشان خاطر نبقى إزاز تاني. تمام، نروح بقى. تمام، عايزين إزاز عشان نكمل. شكل أنا اللي هبنيه، مش هجيب بتاع عمال. ليه يا صحابي كده؟ زود كمان عامل. مش هينفع لأن مش معايا كمل أشتري عامل. Let's go. Yes، بنينا البيت. بس بيت بسيط بس جميل. ده 1600. ست دي فلوسها كتير. تمام، تعالى كده الأول ندمر البيت ده عشان نبنيه من جديد. حد كلمني وقال لي أنا عايز أعمل البيت دوت. يعني هو بصوا يا صحابي، بصوا مكسر ازاي، بصوا مكسر ازاي. يلا بقى ناخد الديناميت وندمر البيت ده كله. بامب، حطينا شوية. يلا طيب ندمر ده الاول كده الجزء ده. تمام، يلا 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 اخر جزء. يلا ندمر الجزء ده. كده هنبدأ نبني بقى. يلا بينا يلا بينا. احنا عايزين خشب، الخشب الاساس. انا معايا كام؟ اجيب عامل كمان اهو. مش عايز اصرف الفلوس كلها طبعا زي المرة اللي فاتت. عايزين نجيب عمال يساعدوني بدل ما انا اشتغل لوحدي اهو. تمام، البريك اللي هو بيعمل الطوب الاحمر، الطوب الاسود دوت. في حاجة تانية محتاجة خشب؟ البيت نفسه اهو اهو اهو. تعالى كده تعالى. مش عايز تاني، هبيعهم دول. عايزين طوب بقى، وطبعا هحتاج هنا كمان عامل عشان هحتاج طوب كتير. يلا يا اصحابي كده احنا كده رايحين نعمل مصنع طوب. ازود الكباستي شوية وازود كمان عامل. يلا بينا يلا كده نبني مصنع الازاز. لسه محتاج 5 اهو. هناخد 5 مفيش مشكلة. يلا بينا نبني مصنع ازاز. يس، بنينا مصنع الازاز وعملنا الشوب بتاع العمال. الشوب بتاع العمال. تعالى كده نجيب عمال بقى عشان انا تعبت. واحد ب250. يلا مش مشكلة. يلا يلا عشان انتشر في المكان كله. انا هنا المهندس، انا هنا المهندس. شوف شغالين ازاي، شغالين ما شاء الله. تمام
تمام، ازاي شغال؟ ايه الله ينور اصلا. فلوس يلا بقى نبيع شوية الخشب دول، زود الخشب يلا، زود انتاج الخشب يلا بسرعة، يلا نبيع دول انا وانت. كل ده ملوش لازمة. تعالى تعالى بقى مروان كده نشوف احنا بنينا ايه. يلا كده بص يا اصحابي، انا بنينا اكتر من كتير قوي يا مروان. اصحابك مش اصحابي، العمال اللي انا اشتريتهم عشان خاطر يبني البيت. بس بص البيت خلص. شكرا يا عمال، يا جامدين قوي. هنجيب طوب بقى، يلا يلا انا هساعدهم، انا هساعدهم. زود كباستي، زود كباستي، كلنا نشيل طوب يلا. انا هساعدهم. روح هناك يلا يلا يا صاحبي. هو دول خلاص تقريبا، برافو، الله ينور يا رجاله. باقي الطوب يلا حط انت دول، برافو برافو، انت دايما سارك حلو كده. مية مية، دخلنا على ليفل 7 يا شباب، يلا بينا. طب انا اجيب حتى لبس النفس؟ طيب بس ده كتير قوي، $1000، بس مش عايز اشتري لبس دلوقتي، لا مش هشتري حاجة، خليني زي ما انا كده. طيب احنا عايزين نبني ايه؟ البلوك بالخشب، هزود عامل، هزود كمان عامل وكباستي اهو، هات كده دوت. عايز حاجه بتبني حاجه، يعني انا عشان اعمل البلوك دوت، عشان اعمل مصنع البلوكات لازم اروح اشتري ايه؟ طوب اللي هو الاخضر ده. يلا بسرعه بسرعه، زود الكواست يلا، كمان عامل يلا، يلا بينا. تمام ده 16 تقريبا، هم دول كمان 5. عملنا البلوك يا شباب، دول زيادة مش عايزينهم كده، مش عايزين بلوكات تاني، مش عايزين اللي هو البريك الأخضر ده، عايزين بلوكات. البلوك هو العدد الكبير، نزود عمال قوي، نزود الكبست جامد يلا عشان نبني. الشوك فتح ولا لأ؟ لسه. تمام الله ينور يا رجالة. تمام الشوك فتح، انا تعبت بقى، اجيب عمال بقى ايه؟ بيع دول، راح اجيب عمال يشتغلوا عشان انا تعبت. يلا 2 عمال كفاية اهو، يلا شد حيلكوا شوية، شد حيلكوا شوية. ساعدكم انا بتخلصوا بلوك، يلا رجال الله ينور يا رجال. تمام
يلا بتاع الخشب بسرعة. يلا انا واقف اهو مستني. اجيب لكم انا الدهانات. يلا بينا. ايه ده يا صاحبي المكنة؟ شد حيلك شوية يا ريس. يلا فتح الدهان. عايز دهان ده؟ لسه مش عايز دهان. كله بلوكات بلوكات بلوكات. انا يا شباب اهو. ياس ياس يا اصحابي. يلا انا بقولك طبعا 3300 جنيه ده 100 100. يلا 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 خش على ليفل 9. ياس يا اصحابي. نزود الكباستي ولا ما نزودهاش؟ لا كفايه قوي، مش هنزود الكباستي. مروان يا بابا قلبان. اه بص يا مروان، تعالى نشوف بقى اوريك بابي عمل ايه وبدا يجيب ايه كتير قوي. يجيب الطوب ده. طب طب اضغط عشان يجيب لك. ماشي حاضر. طب يلا يا اصحابي نزود الكباستي بتاعت الخشب تاني. لسه في تاني. لا مش عايزين ده كله. اه عايزين كتير، عايزين خشب كتير تاني. لسه ما عايزين الفلوس دي حاجه تانيه. اهو يلا بقى نخلص اهو. صوت لك اهو. احنا هنبني شقه كبيره قوي. انا مش عايز تاني دلوقتي خشب كتير. انا الخشب هو. بص يا مروان مش عايزين خشب كتير، هروح ابيعه. مش عايز دول. طب يا بابا عايزين من ده. خد دي هو هتروح منها. طب يلا ايه عايز تاني؟ اهو نزود عامل كمان، نزود الكباستي اهو يا مروان عشان خاطر. شوف بقى اجيب كتير قوي ازاي. صوت لك ده هيبني ايه ده يا مروان؟ هيبني البيت. هيبقى البيت كبير قوي. اه يلا كده البيت الجميل اللي احنا هنبنيه يا شباب. يلا يلا يا شباب. يبقى كتير حاجه جديده. شباب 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 شباب. برافو. كمان 10 3 ماشي. الله بنينا كده اول بيت. ايه ده عايز بلوك تاني؟ ايه ده هو في حاجه محتاجه خشب تاني؟ مش محتاجه خشب، مش محتاجين خشب، عايزين كله بلوك. بلوك نفتح مصنع البلوك يا شباب. يلا بينا. يلا بينا شد حيلك يا ريس. بلوكات بلوكات بلعب وانا بلع بلوكات. ياس. طب الطوب ده هوديه فين؟ الطوب ده هبيعه. هبيعه اهو. طب روح هناك. يلا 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 نبيع يا شباب كل الفلوس دي. يلا عايزين نزود البلوك شويه. عامل بلوك كباستي. يلا بسرعه بسرعة، عايزين نخلص البيت بسرعة. يلا يا شباب اهو نروح نبني بالبلوك اهو. بقي 80 بلوكاية. اوكي اهو الله ينور. تمام مش عايز خشب تاني، كله بلوك كله بلوك. يلا بلوك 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 بلوك. برافو كده اتضن الحمد لله في اقل خسائر. هات يلا فلوس. مبروك عليك البيت كده يا شباب. احنا خلصنا لحد ليفل 9 وان شاء الله نشوفكم في حلقة اللي جاية في ليفل 10 ونبني بيوت اكتر. متنسوش لايك و السبسكرايب. لو انت مش مشترك في القناة اشترك وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. يلا باي باي.